فوت عالية وبيلعبها صغيرة وهوبا جول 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 جميل والأوفر حلوة للجانب اللي بيشوط جول. عبد الفتاح علي الجارم اسم غني عن التعريف، اسم وحده يكفي لتقف تقديرا لهذا الرجل. اسكندراني أصيل تعلقنا به جميعا وقت أن كان في عصره الذهبي، كنا نحبه جميعا. الأهلاوي كان يحب بيبو ومعه الجارم، والزمالك كان يعشق حسن شحاتة والجارم، وفي الإسكندرية كان هو الأغنية والأنشودة والكلمة الجميلة واللحن الذي يطرب سامعي. رجع الصار بتفوت عالية وبيلعبها صغيرة وهوبا جول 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 جميل. الجارم والبابلي ثنائي جميل في كرة القدم السكندرية، زي بيبو ومصطفى عبده في كرة القدم الأهلوية. الجارم لعب وفن ومهارة وأهداف وبطولات. الجارم قصة كبيرة مع كرة القدم. والأوفر حلوة للجارم اللي بيشوط جوه الجول جوه الجول جوه الجول. تعالوا نحكيها ونسمعها ونستمتع بها مع المجري، المجري اللي طار إلى الإسكندرية ليحضر لنا الجارم هنا على شاشة الأهلي. أهلا بك كابتن الجارم، يلا المجري حينطلق، ويلا يا جارم صح النوم، حط الكورة جوه الجون. رجع الصار بتفوت عالية وبيلعبها صغيرة وهوبا جول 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 جميل. والأوفر حلوة للجارم اللي بيشوط